فضيحة إقصاء منتخبنا الجزائري. لقد أصبحنا أضحوكة أمام المغرب، خاصة بعد تأهل المنتخب المغربي. المنتخب الجزائري منتخب ضعيف جدا. انا ما ننجمش نتكلم على حاجة اخرى à part ال football، ما ننجمش. مع ingénieur. Quatre fédérations، يا عجبة ربي. صح. Quatre fédérations، من الناس باش تخطط على الكرة القدم. وما تهدرش على المنتخب الوطني، تهدر على زيد المنتخب. نعطيك حاجه، نوري لك بلي احنا ضعاف ضعاف. بمباركه بعض المطبلين. المطبلين. كاين المطبلين. كاين بعض الاشخاص، مع احتراماتنا لكل المهن خويا، ال football، ceux qui sont faits pour le football. انت تاع فن وتاع دربوكه، ما تحكيش وتجي تخون في الناس. تكلمت على اسمح لي عرفات، عامين وحنا نعانيو في وسائل التواصل الاجتماعي برا، صحافة العار، دور الناس على الصحافة بواحد الطريقة ما تقدرش t'imaginer ها. Il a diabolisé la presse، comme quoi la presse هادية احنا جينا من مالي ولا من النيجر، on n'est pas des Algériens. Alors ويزيد اليوم انا التصريح اللي شدني، يقول لك احنا سنتحدث عن الاستقالة بعد العودة الى الجزائر. اخويا، il faut واحد يحترم نفسه، يحترم شخصيته، باللي كل عفسه عندها النهايه. خبيش عليك، انا راني تحت صدمة parce que je suis sur le choc، parce que اليوم صرا c'est كارثة في كره القدم الجزائرية. بركات، لأننا تجاوزنا الخطوط الحمراء بطريقة مهينة. المنتخب الجزائري منتخب متواضع. كارثة حلت بالكرة الجزائرية، وعلى الجميع أن يتحمل مسؤوليته، بداية بالناخب الوطني. الدولة الجزائرية وضعت تحت تصرف المنتخب الوطني طائرة خاصة. كيف انا هنا دوكا تفهموا ال football، باش ما يقولوش اليوم راهم جاو يفونجيو. ما جيناش نفونجيو والو، نهضروا حقائق حنايا. انا والله العظيم، والله العظيم ما نتكلم على هاد staff، مليح ماشي مليح، ما نتكلمش عليه. نتكلم على المسؤول اللي garda staff. On a été éliminé Coupe d'Afrique، Coupe du monde. انا كنت نقول لازم la démission تتنحط. ما حد ما هدر. كنت نقول لا، ما تتنحطش، وهذه ماذا بك توريها باش الشعب يشهد عليها. La fédération اللي ما كانتش، parce que ما كانتش fédération، يمشيو sur ب les ordres. قلت هما obligé la démission تاع staff. خلاص، y a échec، échec. Deux échecs. Et deux échecs de grandioses. هذه كرة القدم، ما نقولوش خدموا ما خدموش، الله يسهل، mais deux échecs يروحوا. لا لا، ناس قاردات staff، اليوم هما يتحملوا المسؤوليه. ماذا بينا تخرج في les réseaux شكون هاد الناس هذوما، parce que لحقونا 5 سنين. بصح السؤال يبقى مطروح دروك، باش نبدا لك رضوان؟ باش نبدا منين تحب، ما حبيتش. نبدا لك باللاعبين اللي ما عندهمش مستوى، اللي ما عندهمش مستوى، نبدا لك باللاعبين اللي ما جابهمش، اللي كانوا يكونوا اليوم في الدورة هذه، نبدا لك باللاعبين اللي ما عندهمش روح قتاليه، نبدا لك باللاعبين اللي جاو بيون تاعهم، نبدا لك بال tactique، بال technique، نبدا لك بال comportement، نبدا لك في staff technique اللي élargi ما عندهم حتى دور. Donc مدرب الحراس. الدولة الجزائرية اللي دارت فيك الثقة وعطاتك كاع الامكانيات، حقيقة رضوان نتكلموها، انا الدورة اللي فاتت هذه درنا deux échecs، Coupe du monde، Coupe d'Afrique. معليش، قال بالك نجدوا فيه الثقة ولا، mais منتخبنا الوطني ما progressاش رضوان، هذا هو المشكل. ما شفناش قدامنا يزيد. حتى لما نفوز بدون اقناع، صح؟ كيفاش رضوان؟ نفوزوا بدون اقناع. بدون اقناع. الغلطة طويلة رضوان، كي قعدنا نفوزوا وقال لك 35 بدون انهزام، هذيك هي الغلطة رضوان. اكبر خطا. حسبنا وحنا رانا وصلنا، ولكن في الصح اليوم Coupe d'Afrique، c'est الناس دروك ماشي دروك غادي تولي اضعف فريق في الدورة اللي فاتت. حتى لنا المرتبة الرابعه. يعني نقول لك c'est pas normal رضوان، c'est pas normal. الاخر groupe ضعيف. ضعيف، صح. يعني فوج ضعيف رضوان، تشوف les équipes كاع راحوا الفوق. يفهم دروك انت كي قالوا لنا calculatrice، واش من calculatrice رضوان؟ حنا مدينا امل الجمهور الجزائري. حنا كنا عارفين واش كاين. Mais بصح هما خلينا حدث اليوم صراحة في مباراة مثل هذه، أعتقد أنه حتى اللاعبين حملوهم المسؤولية. لعبت أمام منتخب ماهوش منتخب القوي، كنت قلتها، لو خسرنا هذا اللقاء نغلقوا ال rideau، لأنه ماهوش من الطبيعي أنك تخسر أمام منتخب يفوز لأول مرة في تاريخه. ايش رأيك في اللي حدث اليوم؟ هل عندك تفسير على الأقل؟ أنا والله راني نتكلم معاك، وفي بعض الأحيان، سمحوا لي يا مشاهدي، رانا على المباشر، في بعض الأحيان نقرص في روحي، يعني نقول ممكن ما كانش منها أنها فازت علينا بصراحة. شوف رضوان، اولا خبيش عليك، انا راني تحت صدمه parce que je suis sur le choc، parce que اليوم واش صرا c'est كارثة في كره القدم الجزائريه. C'est vrai، نقول لك كارثه، تقول لي بالك راك ضخمتها بزاف ولا، mais c'est vrai، نعرفوا بلي البالون فيه des surprises، فيه ما على باليش انايا، فيه امورات بزاف يصيروا في كره القدم، و surtout في هذه الدورة هذه شفنا des surprises بزاف، شفنا des nations، des petites nations، نقول لك دار مفاجآت. دار مفاجآت. لوبيات هي ما تدير. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. لا، كاين لوبيات كابتن، لوبيات كابتن، لازم تدخل معاهم، لازم تدخل. شوف كابتن، نحبوا ولا نكرهوا، كاين لوبي تاع التحكيم وكاين لوبي لي كيفاش يقولوا يكسروا المنتخبات باش ما يفوتوش. كاين لوبيات يكسروا المنتخبات باش ما يفوتوش. حنا on fait partie de cette catégorie. حنا عندنا منتخب لاباس به، عنده امكانيات، عندنا belle jeunesse.